كيفك عمي، على كيفكم ولد. ماما كبجر؟ ماكو، انزل. يلا انزل وطلع قبل هنا. لا تحور بديل، لا تحور الشاشة، تحور. قاعدين علينا المساكين. احنا هنا ما صدقني. هنا ماكو مشروع. هذا والله ماكو مشروع، ماكو بابنا، ماكو مشروع. انزل انزل كيف تنزل؟ ماكو. انزل ماكو مشروع. يلا تمشى وياها، روح. انزل انزل كيف تنزل؟ يلا روح روح. بسرعة اخوي ناس صدقوني. يلا واحد كيف الثاني، يلا. هو هذا صاحبك ولا ابن عمك؟ يلا روح تفضل. اطلع قبل، طلع قبل. وك ناس توصلت لهلك. ابن من هو؟ ابن وسام. والله. شوف ابو ديب. ناخذ خوف. لا تخوف، قوة جيت ويا صار بيه. شاقتك الثاني. ها كلك كتبك صار بيه، هدومك صار بيه غربة. من نعبر من هناك عم فوق بالحافة وامشي. والله الحافة وانزل من هناك. اقمز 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 والله اقمز من هناك. اقمز والله اقمز. ولك والله اقمز. ها؟ من هناك اطلع، انزل من هناك.